السلام عليكم. في ال partie الثانية من l'essai بني مطير ديما وصبري ركب ال tente. ركبنا ال tente، مرحبا بكم. شنو الكرهبة؟ ايوه. واضحة. كالعادة نواصلوا بالطبيعة، راهم تفرجوا في ال partie extérieure فيها l'environnement، تبارك الله، مش تونس محليها تونس، هكا ولا صبري؟ اه oui. هكا ولا؟ 4x4 احلى. اه لا، هاي ورينا كنت وريتنا les détails شو يصنعوا كل الاضواء والجو. لا لا، ورينا قبل نمشيو. شنو هي ساعة هي قبل ما نمشيو لل détails؟ Defender. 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 un mythe. un mythe. على ربعة جيلي. اه لا. خمسة même. هاي ورينا détail المفتاح. هاي donc مفتاح هاو rectangulaire، حل تسكير، شعل الضوء، تحل ال coffre، وهذا tu déclenches. في حالات كيما هكايا في الكامبيا يظل الضوء ساعات كي تستحق باش تلقاها وين. اي، تنجم تمشي بها في بلاصة vraiment. ظلام في ظلام. ظلام exactement. مفتاح classique sobre ما مزيان، معناتها à l'image de la marque je suppose. oui. عطاوك ال porte-clés cadeau. اي، خاطر شريتها. alors باهي ال coffre. donc نعمل نطلع هي ال coffre. تو ال tente تصلح تو بالحق. tente هذايا باش camper. كيف pars en aventure مع الكرهبة، تقعد فين تحب تكامبي. نشوفوا من بعد les autres accessoires. هي جوها في les accessoires في الحكاية هذوما الكل. هي الكرهبة تحسها معناتها les accessoires شطر الكرهبة. معناتها autrement dit تعدي commande في les options، les équipements moteur، ومن بعد c'est une autre commande نتاع شنو باش تاخذ فيها. اكسسوارات. très important. باهي، برا حلنا كي coffre. اي. خلينا نشوفوا شنو الجو. اي. ouverture على جنب. اي. ouverture انجليزيه. اي، assistée l'ouverture، ما يتسيبش الباب. اه oui. y a plusieurs positions ماهمش متفيقش بهم اما. ال vérin عاملينه il s'adapte انت وال position اللي وقفتوا فيه. صحيت، وانت وال puissance نتاع الحلة ولا التسكيره زاد. صحيت. نجمو نشوفوه كان تحب. هاي احنا توا ديما نذكروا الحكاية ذي نتاع l'ouverture نتاعو هنا خاطر كرهبة انجليزيه. bien sûr. donc المادة عندهم هما على اليسار. على اليسار. ماهيش على اليمين. يندروا هما معوجين ولا احنا. هما les Japonais وهما يعملوا في 4x4. نشوفوا un coffre، كيما نعرفوا في الكرهبة هذوما ال coffre ما يتقاسش من هوني حتى لهوني، ال coffre c'est من هوني حتى للسقف. هذا sans compter sur le rabattement des sièges et sans compter sur une possibilité de. باهي، يعني نحكيو الباب وحده اللي نجمو نحكيو عليه حكاية. باب فيه كل شيء. فيه déjà هوني Defender. Un rappel rétro لل Defender الاولاني اللي هو les vis ظاهرين. كان فيه les vis ظاهرين. هوني عندنا une petite cachette pour le triangle. le triangle pratique الحق، عندك فين تحط يدك هوني، عندك هوني تنجم تحط حاجات. rangement. هاي petit rangement. نشوفوا كيفاش عملوا هنا على ال vibration والكل. هاي لا، معناتها هذايا وحده تنجم نحكيو عليه ربع ساعة. Vitres teintées، chauffantes، lunettes bien sûr. العجلة زاد elle est importante العجله، خاطر كرهبة كيما هكا ما تعرفش روحك فين. فين، l'aventure معناتها n'a pas de limite ساعات. Donc لازم عندك عجله. Le choix نتاع حطوها من التالي c'est important. ربحت. C'est important، ربحت في l'espace و en plus يعطيها زاد يدخل في ال design. ال look. يدخل في ال look تاع الكرهبة. وشوف الكتيبة Defender هنا كيفاش. هاي. باهي، برا نواصلوا ندخلوا داخل نشوفوا juste خاطر ثم حاجات هنا فيها. هذه en fait هي l'entrée de gamme، احنا ما قلناش اللي هي l'entrée de gamme. هذه هي l'entrée de gamme. رغم هذاك avec quelques options اللي نجموا نطلعوا ونهبطوا. اي، هذا التطليع والتهبيط en fait suspension pneumatique. Donc علاش تقول لي نطلع ونهبط وانا في ال niveau هذايا؟ خاطر ساعات نجم تنساها في ال position haute، وبعد تجي باش تهبط تدبش تلقاها عالية عليك. صحيت. Donc تولي تهبطها والا العكس. تحب تطلعها هابطة برشا، تحب تطلعها، donc تنجم من هوني. C'est comme des raccourcis au lieu باش تحط contact وتخدم موتور وتعاود تنزل، perte de temps. باهي، هنا نشوفوا l'éclairage LED، ثم واحد على اليمين وواحد على اليسار. اي. عندنا هوني تنجم تعلق حاجه، عندنا prise. اه لازم. ايه، pour une glacière. عندنا هوني ال protection. هنا مصيدة. تاع مصيد باش كي تحط حاجة ما تتحركش، تحط حاجة ما تتحركش. وتحسوا هذايا lavable تحسوها. هاي تاع كارشير، ما تغسل بالكارشير. تاع تشد فيه الطبعة والواحد من بعد نحيه تغسلو. هو بيدو زاد ظهر الكراسي. هو بيدو اي. باش كي تشد مصيد باهي تنجم. هنا اللي حكيتو انت قبيلة على حكاية اللي هو العلو الكل، هذاك علاش ما عملوهاش dur. هذاك علاش ما عملوهاش dur، à part خاطر تنجم تحط حاجة اللي هي تخرج شوية هكايا. صحيح، تخليك في كل من غير ما تنحيها، خاطر الكرهبه هذه لازم تكون polyvalente، ما تنجمش تكون مسطرة قد قد باش تحط فيها فاليجه مستويه. فما حاجات تحطها في الكرهبه هذه تحطها في حاجة كرهبه اخرى في ال coffre. voilà، donc فما نشوفوا la facilité زاد نتاع التنحيه، la possibilité de changer de place، برشا برشا flexibilité. برشا flexibilité. هنا نشوفوا ثم des ouïes au niveau نتاع ال montant C هذاك اللي هي خاطر تنجم تكون en 7 places. Voilà، donc ils sont déjà préparés. Voilà، باهي، احنا باش نمشيو تو نعمل ترى ورينا تحت هذيا وباش نشوفوا زاد فازة اخرى بعد. ما تنجمش تكون فما عجله خاطر عجله شفنا. صحيح، فهمنا فيه. Donc هنا هاكا بقيت rangement تنجم تزيد تستغلوا. عندنا quelques litres supplémentaires داخل. قداش هي فيها؟ Alors فيها 800. 800 لتر. 870 لتر multiplié par 2 حسب ال constructeur. كي تهبط نجم tu doubles la capacité. باهي، ترى وريناك l'accessoire خاطر عجبني منظرو في دوش. انا هذا اي bon parmi les panoplies très très impressionnantes d'accessoires نشوفوهم من بعد. فما الدوش. علاش دوش؟ تقول على خاطر تنجم تلقى روحك nulle part في بقعة وحدك، donc تستحق دوش. نجم تستعمل حتى تغسل بالخضره. كيفاش طيب وانت؟ كيفاش طيب؟ اي صحيح. كيفاش عملنا جمليه. لا، عندك حق، عندك حق. هوني هذه ما شفناهاش زاده. هاي اللي هي. هاكا عندك نجم تحط هوني حاجات. وهوني اللي تعمل réglage نتاع ال clim arrière محطوط. اي، على خاطر كي تبدا 7 places هوني فما كرسي، donc تجي sous la main نتاع ال passager اللي على اليمين تجي. بالطبيعة bye bye لل Bien sûr، c'est un choix à faire، 7 places و مع العلم انه كي تسكر حتى بالشويه. اي، y a plusieurs positions. تو وليت كي ندز انا تقعد شوية تقف. و assisté. Assisté. Assisté بعد تسكير سكر حتى بالشويه، juste يخطف، hop، ça y est، il est assisté. تسكر وحده. Voilà، باهي، نمشيو نشوفوا بقية les détails. نكملوا les détails. توا عندنا un premier accessoire. صبري اجا، ايوا اني جيتك. Après accessoire هذايا en fait نجمو نطلعوه الفوق، يجي في جنب، en fait يجي هنا. بالطبيعة تنحي la tente وكله يلي ديما encastré غاديكا. وهيك شنو نوري انا un détail هنايا. صبري مرحبا، ايوا عندك accessoire. بالطبيعة عندي اكسسوار. هاي برا وريهم l'accessoire من غادي و لازمو شوية عضلات. السلوم هذا. Alors هذا السلوم يجي هوني. Voilà. ويتحل. ويتحل ويهبط. يتحل donc بالمفتاح يتحل، sécurisé، خاطر باش يكون à l'extérieur كان باش تركبوا باش يكون exposé في الكرهبه. D'accord. Donc لازمو verrouillage. الباب، هاي les détails تاع الباب. نعاودوا نلقاو. كالعاده. ومازلنا باش نلقاوهم. هذوما يعرفوا Defender الكبيرة اللي قبلها، دوما يغزروا باش يفهموا شنو l'ADN معناتها نتاع الكرهبه هذه. Alors contre-porte، c'est un mélange نتاع l'histoire de la marque، نتاع حاجة cossue زاده، نتاع modernité في الكروم هذايا. C'est معناتها برشا حاجات. فما le rappel de la carrosserie من برا. باش نوريو زاد la solidité تاع الكرهبه وال esprit هذاك الكل. صحيت، exactement. وكان نعملوا شوية revêtement au niveau هنا تاع كل شيء، tout est moussé، tout est Land Rover معناتها، من غير ما نقعد من غير نحكيو برشا. ما نطولوا برشا. Land Rover معناتها كل شيء معمول بالقدا، rien à dire، فما حتى شيء. ال maintien كي تطلع donc برا هاي على ال contre-porte كيفاش exploité. كل شيء فما، ils ont pensé à tout الحق معناتها هوني. باهي ترى شد فك اليديا واطلع. Alors. Voilà، هاي هاي، سكرنا الباب، خليه يسمعوك الصوت برب هاي. Ça sent le Costaud. tank, le tank, tank. Tank يمشي على ساقيه. Hyper spacieuse على الاخر، كبيرة برشا. هو ساقيك déjà وينهم؟ هاي كبيرة برشا، وهوني نفهموا اللي هي معمولة معناتها les points faibles نتاع ال Defender اللي قبلها اللي هي 60 سنة راه. من 48 pratiquement. 60 70 سنه. Voilà. 70 سنه، من 1948. من تخلقت Land Rover en fait، هي بعد ولات اسمها Defender. نفهموا اللي ال déficit نتاعها justement في ال confort، في l'habitabilité، هذايا الكل à oublier في هذه كله من النواحي الكل. السقف وين par rapport راسك معناها؟ Non, mais c'est impressionnant. C'est impressionnant، ما تحسش روحك في بقعة مسكره، خاطر سقف بعيد وخاطر beaucoup d'espace وعندك هذوما. صحيت. يزيدوا زاد يدخلوا الضوء. Un rappel منه باش يخليها ضاويه، وفي نفس الوقت زاد Voilà. ارجع بالتوالي. راني في l'histoire Defender، Discovery، ما ننساوش Discovery. اي. Discovery زاد كانت فيها قبل. عام 87 en fait تولات التسمية Defender et Discovery، وكي ظهرت Discovery. Voilà. Point de vue technologique زاد التالي. Accoudoir. On est à la page. ايه، très large l'accoudoir، très très large. وظهرت بلاصة ثالثه. اي، c'est très important. بال accoudoir تفهم اللي هو بلاصة ثالثه. اي، c'est très important de dire الكرهبة هذه راهي c'est une 5 places. اللي عندنا 5 places، ماهيش معناتها هذه بلاصة بلاصه. ونشوفوا اوز، رغم اللي توا الاخرين كلهم كي يجيو يعملوا des tunnels، ال tunnel يبدا عالي. شوفوا هنا. شفت؟ بعديك اي. لقينا رواحنا اللي ما فسخوه ال tunnel. اي، هذا ça rappelle un peu l'avion. هكا ولا ال système هذا climatisation bi-zone، affichage jaune التالي زاد auto، مش climatisation مروحة manuelle، auto. Contrôle 100%. اي، وتنجم انت en tant que conducteur غاديك تعمل verrouillage باش الصغار ما يقعدوش يعديوش ثنيه كاملة يلعبوا بالفلس ويبدلوا كل شيء. تعملهم verrouillage من غادي، كيما تنجم تعمل synchronisation par rapport لل température نتاعك، تبدلها من غادي، تبدل هوني وحدها. باهي، عندنا حاجة اللي هي هنا. صحيح. قداش connectique. اي. هذاك يحط لك كي معناتها non seulement type C، en plus rapide معناتها. Donc هما حضروا ال câblage الكل هنا، USB هكا 5 فولت. هوني فكرة باهيه اللي حطوها هوني، خاطر اقرب. انت توا كان شد تليفونك هكا شد تليفونك اما خير يمشي هكا ولا يهبط اللوطه و Donc هوني c'est plus pratique، هكا زادك une prise supplémentaire. باهي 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 باهي، عندنا les isofix بالطبيعة الامر نشوفوه معاكم. Sièges isofix. كل باهي، شنو؟ باش نشوفوا توا حكاية ال coffre اللي قلنا قبليك، ينجم il peut être doublé ال volume نتاعو. كيفاش peut être doublé؟ سامحني، انزل معايا على ال bouton هذايا. باش نهبطوا، voilà. Voilà، donc يدخل هوني complètement à plat، plancher plat. يا plat. Plancher plat، اي، plancher plat، donc تولي عندك alors من حتى تشيل هذايا. وال texture هاي اللي حكينا عليها، اللي هي تنجم plastique lavable. Exactement. و plat plat. اي، plat بالحق، معناتها هوني يولي ياخذ 1900 لتر محسوب، 1900 لتر. باهي باهي، نواصلوا الى الامام. نواصلوا. قاعد هكاكا. قاعد هكا، وعندي ال LED نتاعي وعندي الضوء هوني، الضوء naturel والضوء LED. زوز. هاي الى الامام، هاي ايوه، احكي لنا على الباب الامامي. Alors باب القدامي كيما التالاني، نعرف في les marques premium فماش négligence، ما فماش فرق ما بين القدام والتالاني، اللي عنده القدام عنده التالي. Bien sûr les quatre vitres électriques، on peut rabattre les rétroviseurs électriquement. هذا verrouillage نتاع البيبان التالانيين. Enfants. والبلارات على الصغار. مع بعض. كيف كيف كيما الباب الاخر. Verrouillage. حلان تسكير الكرهبة. Toujours le rappel de la carrosserie، tweeter، rangement. شفت هنا l'effet بالحق نتاع كي تنجم تغسلها بالحق. حاجة اخرى ريتو هذايا، malgré qu'il est moussé وكل، ظاهر معمول باش كي توسخ ينضاف facilement. هاي ما يشدش وسخ. qualité نتاعو. صحيح، malgré qu'il soit moussé ومضخم معناتها، je trouve معناتها c'est معمول بالكدا. كرسي. باهي، كرسي عندنا un petit réglage électrique هوني نتاع ال lombaire ونتاع هذيك. voilà، lombaire و je pense l'assise زاده. عندنا هذايا hauteur وعندنا أهم حاجة. يقدم يوخر بالسكه. اللي هي حاجة باهيه. خلوه كيما هو. اي. هاي وشنو هو؟ هي حاجة باهيه. علاش حاجة باهيه؟ باش تفسروا علاش حاجة باهيه. على خاطر c'est dans l'esprit de la voiture، هذه حاجة الاولى. الحاجة الثانيه، الكرهبة تغسل من داخل. Oui، كي نحيو التابيات en fait كلها مغلفه بلاستيك، معناها بال Kärcher. تغسل، يدخل الماء غادي وبعد ينجم تعاود تخرجوا، فهمت؟ D'ailleurs ما تفاجئوش الكرهبة مسخه شويه، خاطر elle est dans son اي، في اللي هي معمولة من في ال jus نتاعها هي توا، معناتها لازمها تمشي tout terrain. صحيت. باهي، هنا شو الالوان؟ اي، هوني هذا c'est personnalisable. هذا تنجم تختار ال couleur selon انت ال choix نتاع l'intérieur. Petit rangement. فهمت؟ هوني كراسينا c'est pas des sièges cuir، malgré يظهروا هوني. وكانه ما تفيق كان كي تمس en fait، خاطر هوني في الوسط عندك cuir وهذا عاملينه tissu. علاش عاملين tissu؟ خاطر ال partie هذه هي اللي تتكمش بالوقت، بالطلوع والهبوط l'usure تصير هوني كان جا cuir. Le fait اللي هو tissu ينجم يقعد، alors là il bouge pas sur les coins، ينجم يشد روحه بالكدا بالكدا. باهي، نمشيو مالا نشوفوا من الشيره الاخرى ومن بعد نكملوا. Donc نجيو من شيره ال passager، نشوفوا هنا اللي عندنا verrouillage. Voilà، هيا سيدي، نفس ال traitement كيما من الشيره الاخرى كيما ورانا صبري. ونشوفوا حاجة مهمة برشا صبري، هي l'étanchéité كيفاش مخدومة كرهبة. هنا utilisation تاع معناها حاجات اللي يخليوها étanche. L'étanchéité نتاع البيبان ونتاع tout ce qui est joint، منه le côté acoustique، confort هذاك، ومنه خاطر تدخل في الماء زاد. صحيت. قداش علو؟ 90 سم. 90 سنتيمتر quand même راهو مش شوية راهو. باهي، شوفوا هنا l'effet métallique des tweeters هنا. ونشوفوا هنا le côté vintage نتاع الكرهبة اللي خلاوك l'esprit هذاك. Côté vintage. حاجة اخرى حبيت نقولها، هوني نشوفوا Defender مكتوب في، اول مرة نشوف Land Rover فيها autant الاسم نتاع الموديل يتعاود. باش يوريك معناتها هما l'importance اللي عاطينها للموديل هذا اللي هو c'est l'histoire de la marque. C'est pas non، ça s'arrête pas juste à un modèle. هنا بطبيعة الامر le réglage كيما عند صبري في ال réglage اللي حكيناه en hauteur كله، هذايا نتاع dossier هكا، dossier معناتها نعمل. باهي، برا حنا ال boîte à gants. Boîte à gants حاجة importante. ما نعرفش في تونس on est très boîte à gants بالمفتاح نحبوها. Bon، هذه فيها الحكاية تاع ال verrouillage بالمفتاح، اللي يحب على ال sécurité يحط فلوس ولا chéquier ولا حاجه. En fait هنا c'est le côté اللي هي تنجم تستعملها في polyvalente. صحيح. صحيح. باهي، عندنا un rangement برك نرجعوا له، هذاك انا جاي من الفوق. Donc هنا le rangement اوس قداش عاطين اهمية les rangements وكيفاش exploité. هوني فما effort كبير صار au préalable باش فرغوا البلاصة هذه، يحطوا ال frein à main على اليسار وطلعوا ال levier. طلعوا levier un petit peu à la monospace. قبل كان نفكروا كان levier الفوق شويه. علاش؟ على خاطر هذايا c'est très important انه في un 4 x 4 معناتها de ce genre. De ce genre، تعبي وين تنجم تحط برشا حاجات، تليفونات تنجم تحط هوني من التالي، تنجم هذا يتحركها عندك، تنجم تحط هوني دبابس، تنجم تحط canette صغيره. هذا يتنحى lavable، هذا tu peux le déplacer. تحطه في بقعة اخرى. معناتها vraiment. اي، عملوا ال max الكل. Rangement، ergonomie، برشا حاجات معناتها. Voilà، نشوفوا اللي هما ديما le rappel نتاع اللي هي راهي. هذا يفكرني في ال Defender اللي شفناها برشا في وسط الكرهبة. À chaque fois y a le rappel. باهي، خلينا نطلع هنا بحذاكم اخر الكرسي، نسكروا البيبين منا ومنا ونقعدوا نتمتعوا بالكرهبة. تسكيرتك الباب، هاي هاي برا ورينا. نحطوا ال contact. هاي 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 برا. Comme toutes les Land Rover ديما البلار خشين يعملوها. اخشن شوية من la norme ولا la normale plutôt. ديما خشين، هذاك على ال confort acoustique، ما تسمعش الحس. شو عندنا؟ Affichage. اه، affichage virtuel. وعندنا حاجة شو كل volant. اي، ال volant كيف كيف، ال partie هذايا personnalisable كيما هذايا. Donc نجم تشوفوا d'autres couleurs هوني. ال volant عاملينه بالعاني كبير شوية و quatre branches زاد، معناتها la robustesse de la voiture هذاك الكل، ما ينجمش يعمل لك un petit volant معناتها. مش تاع الشيء هذايا. Exactement. La petite touche chromée هوني، j'ai bien aimé في les commodos. اللي حسيناه بالحق انهم خذاو وقتهم بالحق. ما زربوش، خذاو وقتهم يظل اكثر من اللازم. على خاطر Defender القديمة y a eu معناتها quelques années d'absence de la marque في ال catégorie. اي. نشوفوا زاد باش نكملوا هنا connectique. اي، tout ce qui est connectique، alors là الكرهبة الكل type C. Type C، USB normal. وهذا نتاع الثمانينات موجوده. زاد هوني عندك charge rapide زاد واحدة اخرى. عندك vide-poche وانت تحط الصرف البقعة هذه ورا l'écran على اليسار. Rangement ما vraiment معناتها rien à dire. Commande. هذوما الكل يبداو طافين، كي تحط contact يشعلوا. Les boutons à peine تشوفهم كي يبدا طافي ال tableau de bord. او كريتهم كيفاش يخلي لك juste هذايا باش تعرف انت فين position تاع الكرهبة، خاطر c'est important حتى كي تجي هابط ما تتركزش. L'ancien bouton نتاع الراديو خلاوه، على خاطر خلاوه، c'est très intelligent. Non seulement حطوه فرد niveau هو وال bouton تاع démarrer، en plus حطوه côté passager، على خاطر هذايا عنده هو des commandes نتاعو. ال commandes نتاعو، donc زايد باش يقعد معناتها يقوي من غادي، عنده يقوي من هوني. D'ailleurs les boutons sont très agréables au toucher، معناتها vraiment. Physique بالحق. اي. رغم اللي فيهم ال tactile. فيهم ال tactile. شيره tactile. شيره tactile، شيره physique، exactement. Les boutons حلوين برشا. ال volant cuir bien sûr. هوني فما surpiqûres زاد. شفت ال matériau اللي مستعملينه حاجة اخرى. ال matériau هذا ماهوش زينه، راهو معمول pour le tout-terrain، تشد فيه وعملوه معناتها en magnésium وفما une résistance قويه، معناتها حتى كي تجبد هكا بالقوي، تخض بالقوي، معناتها ça bouge pas. لا لا، علاش قلت لك c'est bien pensé. L'écran بالطبيعه. فيه l'écran بالعاني ما حكيتش عليه هذا، خاطر pour moi c'est vraiment le point le plus important في الكرهبة هذه، خاطر الكرهبة هذه كان ما فيها حتى électronique pratiquement. العباد تحوس بال GPS نتاعها في يدها ولا بتليفوناتها. توا حاط لك الدنيا كل dans cet écran de 10 pouces، عاملينه 16 neuvième هكايا بالعرض شويه. علاش؟ خاطر c'est pour tout le monde en même temps زاد باش تتبع. صحيح، اللي نجمو نشوفوا. Voilà، c'est pas une voiture égoïste هكا tournée conducteur، لا لا، الناس كل مع بعضها تشوف. Donc l'écran on peut voir اللي هو هكا عاود لنا ترى خدم ما يصيرش كرهبة، c'est bon. كان يقرا في Bonjour. Bon، هذه configuration français، ما نجم تحط اللغات اللي تحب الكل. Intuitif، simple. عندك des raccourcis هوني، raccourcis réglage، هذا الراديو، هذا التليفون، وهذه ال navigation. اسهل من هكا ما فماش. عندك la caméra، عجبتنا ذي ياسر. هذه معمولة on dirait style 3D معناتها. اغزر احنا وين هكا في نفس البقعه. Un peu à la jeu vidéo تحسها معناتها مخدومه. لا، وشفت تغزر في البلاصة مصوره لبرا وحاطين لك الكرهبة في البلاصة اللي هي بالحق فيها. Exactement، هاكا نشوفوا البرا ولا نشوفوا كل شيء. تنجم تبدل. تحط هوني تشوف تشوف ce qui se passe. وعندك كي تبدا tout-terrain en fait تستعمل les caméras الاخرين. اي، tout-terrain يخدم لك les caméras اللي تحت، ال rétroviseur اليمين واليسار. علاش؟ هذا خاطر باش تشوف كي يبدا espace ضيق تنجم يعديكش، فما حجره، فما حاجه، تنجم تشوف روحك وين بالحق، خاطر كبيره، volumineuse هي برشا. تنجم تكبر فيها، تختار شنو هي تحب تشوفها اكبر من الاخرى. هوني تشوف débattement تاع العجالي، تشوف مستوين ولا معوجين، تشوف différentiel محلول ولا مسكر، sachant هذا en temps réel تبدا تشوف فيه تحل تسكر، تحل تسكر différentiel، تعرف روحك قاعد تمشي en quatre roues motrices permanente ولا فاش تعمل معناها، تفهمها قاعدة فاش قاعدة تعمل برا، خاطر كما قلت ال volume كبير برشا. برا نطلعوا الفوق تو. قبل ما نطلعوا فوق، juste حبيت نوريك حاجة عجبتني في ال levier. يعني c'est une boîte auto bien sûr. كي نحط انا par exemple ال levier في une autre position، par exemple هي S هكا، نحطه في ال S ومن بعد انا je me suis arrêté وسكت، كي ننزل على ال P يرجع وحده. الو ZF، لاباس لاباس ZF. Voilà. باهي، برا ال fonction اللي بعد. Fonction اللي بعد، ال rétroviseur. Voilà. بدا في Range Rover Evoque. Voilà. Sans cadre. اما عنده حاجة قوية برشا. عنده حاجة قوية برشا، كي تمسو. اي لا، مش كي تمسو physiquement. كي تحط caméra en fait. وتعمل هكا. Il suffit هكاك يولي يوريك. تولي تشوف. التالي اش ثم. التالي اش فما grâce à une caméra incrustée في ال lanterne. Voilà. Donc هذه الكاميرا هذه نشوف فيها توا، c'est pas la caméra نتاع ال marche arrière. نتاع ال marche arrière نتاع ال créneau، هذه c'est une autre. صحيت، voilà. Avec une qualité exceptionnelle. C'est impressionnant كيفاش في حاجة هكا. في rétroviseur نجموا نخلطوا. قوية قويه. هاي نوفيو ب les détails. هنا عندنا بطبيعة الامر بقى وين نحطوا. عندك في تحط les lunettes، voilà، pare-soleil كبار كبار. Conducteur هكا امور وضعه كبير. Les feux الضوء نتاعهم. وعندهم حاجة اخرى ربي حل باش نوريو. هاكا حط لك flèche. Non، صحيح. حط لك flèche، autrement dit راك نجم tu fais glisser على الشمس ساعات خاطر تبدا. عندنا كعبه اخرى صغرونا هوني. En fait هي اللي ال complète وقت اللي نحل انا هكا، vu que هي عرضها كبير الكرهبة، donc l'espace هذا ولا كبير ياسر. Exactement. Donc شنو نعملوا؟ لازمنا نحطوا نحط الوسطاني اللي هو il a disparu في برشا كراهب، كان موجود، تنحى depuis les années. Juste حبيت نحط GPS باش تشوف معناتها la facilité وال réactivité نتاع l'écran. نحكي حتى عن Land Rover بيدها كيفاش تحسنت. صحيح، par rapport لاخواتها. Exactement، كيفاش تحسنت في معناتها في العامين ثلاثة الاخرانيين، il y a eu un gap technologique و une هربت بهم، هربت بهم المرة هربت بهم. Exactement. 3D هاي. ولا 2D كيما تحب انت زاد. Exactement. برا نمشيو نسوقوها. يزينا من اللعب تو. On a hâte. خاطر يظهر لي بقعتها هذه غابات وجو. Oui. فهمت؟ هاي برا. قول لهم لا، à tout de suite sur route. Tout de suite.